سلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ بدل ما تجيبي ايدين بتاعت الكروسات او البورتفوهات الجلد، طب ما تعمليها بنفس الفكرة وبطريقة اشيك واجمل، ومش هتكلفك نفس التكلفة، وهتبقى مشروع حلو جدا في عمل البورتفوهات بتاعتك بالايد الجميلة ديت، سواء كانت باي نوع خيط من الخيوط اللي انت هتستخدميها. انا دعاء محمد، ودي قناة في عشق كروشيه. هوريكم النهاردة ازاي نعمل فكرة المشروع الجميلة ديت، فكرة الايدين بالشكل الجمالي دوت، حصريا لأول مرة على اليوتيوب وعلى قناة في عشق كروشيه. هوريكم ازاي نعمل الغرزة وازاي نعمل الجزئية دي. وعلى فكرة ممكن تستخدموا اي نوع من الغرز بتاعت ايدين الشنط، سواء حبل اللاسيه الروماني او الايد الروسي او اي نوع من الايدين، في ان انتوا تعملوا الجزء بتاع شكل الغرز دي. وانا عامله اكتر من 9 موديلات لايدين الشنط، هحطها لكم في اللينك في صندوق الوصف. لينك غني جدا بايدين الشنط المتنوعه، ممكن تستخدموا اي طريقه وبعدين تعملوا الجزء ده معايا. وبالمناسبه البورتفوهين دولت موجودين على القناه، هحط لكم اللينكات بتاعتهم في صندوق الوصف. اللي عايز يشوف الطريقه دي بالاسهم المائله، ودي بطريقه اسنان الكلب او الهاوند توث ستيتش. اوكي، انا هنا هستخدم خيط مكرمية ايتون فتلة رفيعة، وهستخدم معاها ابرة مقاس 4.5. ممكن تستخدمي اي نوع من انواع الخيوط اللي موجودة عندك اللي بتستخدمي بيها الشنط زي ما انتي حابة. وهنحتاج لقفال زي ديت عشان نستخدمها معانا في عمل الايدين. هجيب القفل بتاعي وادخل فيه حوالي 2 متر من الخيط، وبعدين هجيب الابرة وهخلي الخيط دوت كده قصادي، والخيط اللي هو ال2 متر لتحت. هعمل ايه؟ هجيب الابرة كده واخلي الخيط دوت يعدي على الابرة، كأني بعمل لفة على الابرة. ده اللي هو الخيط ال2 متر، بخليه يعدي كده كأني بعمل ايه، لفة على الابرة. وهمسك بقى الخيط الاساسي بتاعي واعمل بيه غرزة سلسلة. كده احنا ثبتنا اول فتلة على الحلقة بتاعتنا. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هجيب الفتلة دي اخليها تيجي من فوق الابرة لظهرها، وهقوم ماسكاها كده بصباعي دوت، واقوم واخدة سحبة خيط ومطلعة الخيط من الحلقتين من على الابرة. تاني اهي الابرة عليها حلقة، هحط حلقة تانية عليها بالخيط اللي هو ال2 متر، بان انا بلفه من قدام لورا الابرة واقوم ماسكه، وبعدين بالفتلة الخيط التانية اقوم سحبة الفتلتين اللي على الابرة دول. تاني اهي بلف الخيط على الابرة، وبالفتلة التانية بقوم سحبة الخيط دوت، والف الخيط على الابرة تاني من قدام لورا، وبالفتلة الاساسية اقوم سحبة الخيط. شفتوا؟ بسيطة جدا، ما فيهاش اي شغل، وبتدي نتيجة سريعة جدا. طيب هكررها تاني كتير قوي لحد ما اوصل للمقاس بتاعي ديت. بخليها تلف على الابرة، والفتلة التانية تقوم سحبة الخيط، الف على الابرة بالخيط ده واسحبها بالفتلة التانية. بصوا بتدي شكل جميل ازاي، شكلها لذيذ جدا في الشغل. انا هكرر بقى الطريقة دي لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه للبورتفيه. طبعا نفس الفكرة دي تتعمل لإيد شنط عادية. أنا بوريكم من دلوقتي الفكرة للإيد بتاعة البورتفيه اللي هي نازلة ترند كتير قوي، بس دي حصريا بالكروشيه. يعني اللي نازل ترند دلوقتي الإيدين اللي هي دي، فأنا هعمل المقاس على نفس الإيد دي. خلاص أنا هعمل الطول بتاع الشغل بتاعي بتاع الكروشيه أو بتاع الكردون اللي أنا بعمله بنفس المقاس بتاعة الإيد بتاعتي، وهقول لكم في الفيديو إن هي كام سنتي بالظبط. هوصل للطول اللي انا بقول لكم عليه دوت، وبعد كده هوريكم هنعمل ايه. انا كده وصلت للطول بتاعي اللي انا عايزاه، والطول بتاعي هنا بالظبط 38 سنتي. تمام، يبقى هو ده الطول اللي انا عايزاه 38 سنتي. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هبتدي ان انا اطلع الفتلتين دولت، بس عشان اقفل لازم احدد المكان اللي انا هرجعه فيه تاني على الحلقة بتاعتي.
فببتدي بظبط كده بحيث ان انا ابقى عارفة ايه الوش بتاع الشغل اللي هيتقفل بيه في الحلقة بتاعتي. فهو هيبقى بالطريقة دي. هدخل هنا في الفراغ دوت واخد سحبة من الفتلتين، مش فتلة واحدة، واقوم مطلعاهم برا السلسلة دي. تمام. وبعدين الفتلتين دولت انا هقصهم والسعهم، اسيبهم بس يهدوا شوية كده، وبعدين اطلع دولت من برا هنا ودول اشدهم كويس جدا. انا بقى هبتدي ألسع الفتلة دي في جزء هنا، يعني مثلا على بعد مثلا سنتي ونص ولا حاجة، هقص الفتلة دي تاني والسعها على الجزء دوت نفسه. ما تقلقوش انتوا كده كده الجزئية دي هنشتغل حواليها خيط فمش هتبقى باينة عادي. فانا هقصها وابقى شداها كده وهقوم لسع الجزئية دي ونبقى بعاد عن الشغل الاساسي، وبعدين اثبتها فيها على طول. انا كده لزقت الجزئية دي باحكام، وما تقلقوش الجزئية دي كلها هتختفي دلوقتي. هبتدي اجيب الفتلة بتاعتي وهتنيها زي الشكل ده كده وهحطها كده لفوق. تمام. هخلي دي لفوق وهنا هنخلي الجزئية دي سايبة. دي اللي احنا هنلف بيها الخيط. هنحدد الجزئية اللي احنا هنبقى لافين حوالين الخيط حواليها، وليكن الجزئية دي كده. هبتدي من تحت ألف الخيط دوت بإحكام وجنب بعضه بالظبط حوالين الإيد بتاعة الشنطة أو إيد البورتوفيه. لازم يبقى الخيط جنب بعضه واحنا بنلفه حوالين بعض. بصوا انتوا بتلفوا كده لازم يبقى قريب من بعض. يبقى احنا بنلف اول سطر من تحت لفوق، وزي ما بقول لكم واحنا بنلف لازم نبقى شادين الفتلة كويس عشان تبقى مضمومة حلو. اهي الجزئية بتاعت اللسع ابتدت تختفي معانا في الشغل. لحد ما نوصل للحلقة بتاعتنا. اول ما نوصل للحلقة بتاعتنا هنبتدي ننزل تاني بالخيط لتحت بس نوصل لحد الحلقة بالظبط. اوكي كده احنا وصلنا للحلقة. هبتدي بدل ما كنت انا دلوقتي طالعة بالخيط دوت هنزل بيه لتحت تاني. ابتدي بقى الف الاتجاه ده، وبرده زي ما قلت لكم ان الخيط يبقى جنب بعضه قوي واحنا بنشتغل. انا هعمل الجزء ده المرة دي بسرعة. لفينا كده اللفة التانية بتاعتنا، هرجع تاني بالفتلة واطلع تاني بيها فوق. لازم الفتلة دي في الاخر تطلع لفوق معانا. اوكي فدي كده هتبقى تالت لفة. وزي ما قلت لكم ابقوا حريصين جدا وانتوا بتلفوا كده بحيث ان الشغل يبقى جنب بعضه. هلفها برضو بسرعة وبعد كده اجيلكم تاني.
وصلنا خلاص لفوق هنا. وزي ما قلت لكم الجزئيه دي انتوا اللي بتحددوا عايزين مقاسها قد ايه. يعني هنا مثلا انا عاملاها صغيره شويه، وفي ديت انا عاملاها اكبر شويه، فانتوا اللي بتحددوا المقاس اللي انتوا عايزينه ايه. هنا دي مثلا اكبر اكتر. هبتدي بعد كده اقص الفتله دي لنص مقاس الخيط اللي احنا منزلينه، يعني مثلا لحد الجزئيه دي كده هقصها وهلسعها. بس خلينا ماسكين الجزئيه اللي فوق دي كويس، ما تسيبوش الجزئيه اللي فوق دي عشان ايه الخيط ده ما يكرش منكم. وهلسع الجزئيه دي وهبتدي ادخل الفتله دي هنا في الفراغ دوت. بصوا الفتله دي اهي، اهو الفراغ قدامي، انا هدخل الفتله دي هنا كده. وفاكرين الفتله اللي احنا كنا سايبينها بقيتها تحت اهو، هبتدي اشد الفتله دي عشان ديت تدخل لجوه. اشدها كويس جدا بحيث ان الفتله كلها هتلاقوها دخلت لجوه. بصوا واحده واحده عماله بتدخل لجوه زياده كده اهي، دخلت خالص. بالنسبه للفتله دي بقى نبتدي ايه بالراحه كده برضو ايه، من هنا هنقصها تمام، مش هنقصها حته كبيره، هنقصها حته صغيره. الفتله بقى الصغيره دي انا هقصها لقرب المكان خالص دوت، بس الجزئيه دي بقى بحرص شديد. طبعا في الكليم هتقصيها وخلاص هي هتبقى الفتله ماسكه نفسها، انما في القيطان والمصري لازم هنلسعها لسعه خفيفه قوي، ونبقى مخلين بالنا جدا واحنا بنلسع الجزئيه دي بحيث ان ايه مفيش حاجه تانية تتلسع، هي دي بس. بصوا شفتوا ازاي من بعيد كده الايه النار من بعيد وخلاص، هي كده هتبقى خلاص ايه دخلت جوه. شايفين ازاي جميله؟ نبتدي بقى نفرد الايد بتاعتنا كده واحده واحده. ده كده شكله بعد ما خلصته. وانا كنت عامله كذا واحد قبل كده لكذا بورتفيه، ده بورتفيه منهم كنت عاملاه، وكنت عامله له الايد اللي هي الجنزاري ديت، ودوت واحد تاني برضو كنت عاملاه، واللينكات بتاعتهم هحطها لكم في صندوق الوصف. اتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم.